علاج الحروق مش بيقف عند مرحلة التئام الحروق، بالعكس ده احنا بنبدأ بداية الرحلة من بعد التئام الحروق. لازم حضرتك تبقى عارف ان التئام الحروق ده بالنسبة لنا هو بداية الطريق. احنا بنحتاج علاج طبيعي خاصة في الحروق اللي بتأثر على مفاصل الإيد ومفاصل القدم زي مفاصل الكوع ومفاصل الركبة، لأن ممكن يحصل بعد كده تيبس أو خشونة في المفاصل دي وتؤدي لصعوبة أو انعدام الحركة لو احنا ما بدأناش جلسات علاج طبيعي بدري. عندنا أيضا جلسات العلاج النفسي، لأن الأشخاص دول زي ما قلنا قبل كده بيبقى عندهم مراحل اكتئاب وإحباط عالية، بيبقى مش عايزين يتعاملوا مع أي حد، فاحنا لازم نبدأ لهم جلسات سايكوثيرابي علشان يتعامل مع المجتمع بأسرع وقت ممكن. عندنا في مجال جراحة التجميل العلم اتطور كتير جدا، بقينا بنعالج الحروق سواء بالكريمات او بجلسات الفراكشنال ليزرز او بلزقات السيليكون. ممكن نعالج الحروق في الاخر لو شخص جالنا متاخر خالص، ممكن نعمل ريكونستراكشن او اعاده اصلاح للحروق دي عن طريق استخدام الرقعه الجلديه، السدائل الجلديه او الشرائح اللحميه. فبالنسبه لنا العلم تطور كتير في موضوع الحروق، فلازم نبقى عارفين ان موضوع الحروق موضوع كامل متكامل، مش مجرد ان انا داخل اصلح حرق وبس، ده في اطراف كتيره جدا بتدخل في موضوع العلاج ده.